شعلت شعلت. شلون تصورها يا ابني؟ صورة مصورة يا ولا بتعذبني ليش؟ ابو سعود شو عم تطقطق؟ عم هلا تطقطق. قطبني مرة ثانية. هلا شوف. أنا كان بتمنى من الله يكون كل من قلبه مات. تعال ترد على هي الطاقات يا عمي. القهوات ما فجرت يا ابو، فتحوا الطاقات. لا تلعب بالمراية صورة. صور. لك شايف. الله اكبر، فجرت فجرت فجرت. ايه ايه نفسها. خليكي خليكي جوا يا ابو خليل. شرفنا عرس. منها ما؟ لا من عند شو اسمه، هاتيها هاتيها. الله اكبر، فجرت فجرت. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. الله اكبر. لا تزعل ابراهيم. الله اكبر. انا جاي اخذ يا ولي ابني. لا تستلي، ما تمشي يعني. رجع ايدك على القبلية. لا لساتها لساتها شغالة. قل له لا تبينه. خليكم لورا. عم تطقطق عم تطقطق. لا لا لساتها لساتها عم تهدى شوي شوي. قل له ارجع ورا. دبابة هي. قل له هذا ايوب، هذا رجال. يا عبدو عبدو خليك لورا، خليك لورا. هي نفسها فجرت ولا غيرها هي؟ عم تطقطق هلا هلا بتفجر مرت الاخر. عم تطقطق هلا بتفجر كمان. الحلقة الأول ما الآخر. هذاك هذاك يعني. وين عم تروح؟ لا ما في أحد. والله ما في أحد.